Alors سميتي مهدي ازاكاي. اليوم خرجت لي الفيزا وغنمشي نكمل ان شاء الله قرايتي في l'Espagne، فالنسيا، نقرا selectividad، après نقرا الماستر ديالي ان شاء الله. الصراحة الشعور ديالي ما كيتوصفش، فرحت بزاف وما كنتش متيق في الاول، après استوعبت الامر وهذا ما كان. Alors الفيزا خرجت لي في le 29 في شهر 9، وان شاء الله غنمشي l'Espagne في الاخر ديال هذا الشهر. الصراحة عندي صحابي بزاف كيقراو في l'Espagne، هما اللي شجعوني باش نمشي نكمل قرايتي في l'Espagne. صراحة كنت كندور واحد النهار، كانت عندي الفكرة انني نمشي، وكنت كنقلب على شي centre اللي غيعاونني باش يسهل عليا الامور. شفت les vidéos في فيسبوك وفي الانستغرام، قريت les commentaires ديال الناس، كانوا des commentaires زوينين، وتوكلت على الله وما خيبونيش، عاونوني بزاف وكنشكرهم. كيف ما قلت لك، الصراحة les commentaires هما اللي عاونوني بزاف ديال الناس، داكشي علاش توكلت على الله وربي ما خيبنيش. كنخدم معايا في الاول محمد، هو اللي كان عاوني في الاول الصراحه، وراني شحال من حاجه. après خدمت مع مهدي اللي كنشكرو بزاف في هاد la vidéo هادي، كان عاوني بزاف، وصراحة اي حاجة كنت كنسولو عليها كنت كنلقاه ديما مجاوبني وكنشكرو بزاف. صراحة بالنسبة للوراق ما لقيت حتى شي صعوبة نهائيا، وكيف ما قلت لك، فين كنت كنلقى شي صعوبة كان مهدي، كنت كنلقاه هو الاول واقف بجنبي وكان كيعاونني. بالنسبة للناس اللي باغيين يكملوا في l'Espagne وخايفين من les procédures ومن الاوراق اللي غادي يجمعوا شحال من حاجه، كنصحهم باش يجيو ال campus، يلقاو معاملة زوينة وان شاء الله visa en poche. كنتمنى لهم التوفيق. صراحة كنشكر بزاف ال team، كنشكرو كامل، كيتعاملوا معاملة زوينه، ما كيخليوكش انك تخص بشي حاجه، كنشكرهم بزاف.